السلام عليكم حبابي حباباتي، لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ بخير، نتمنى تكونوا بالف خير. اليوم جبت لكم الوصفه ديال الشباكيه والمقادير ديالها اللي تيداروا فيها وكيفاش تتعجن، كيفاش تتصايب، وشنو هو السر ديال النجاح ديال هذه الشباكيه. المهم كنتمنى قبل ما نبدا لكم الوصفه كنتمنى تابوناو عندي في القناه اللي مازال ما تابوناتش، وديروا لي لي جيم والتعاليق ديالكم اللي زوينين بزاف بزاف بزاف. وشكرا بعدا للناس اللي شاركوا معايا في القناه ديالي. وكيف ما قلت لكم غزاله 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 في المذاق، كتحمق حيت معشبه نيت. وانا غادي نقول لكم المقادير ديالها وغادي نشرح لكم كيفاش تتعمل وشنو هما الاسرار اللي تيداروا في هذه الشباكيه هذه باش تعرفي، باش تجيك رطيطبه وتجيك يعني باش تشرب لك نيت العسل مزيان مزيان. انا نقول لكم السر ديالها ونبداو بالوصفه ان شاء الله. نقدم لكم المكونات اللي تنحتاجوا لها. المكونات اللي كنحتاج للشباكيه هو 2 كيلو ديال الطحين. انا استعمل 2 كيلو ديال الطحين، اللي بغى يدير كيلو يدير النص ديال المكونات اللي غادي نوريكم دابا. المهم 2 كيلو ديال الطحين الممتاز، 2 ديال كيسان العنبه ديال السمسم اولا الزنجلان، 2 معالق ديال اليانسون اولا النافع، هنايا 2 معالق كبار ديال اليانسون، هنايا 2 معالق ديال القرفه غير مملوئينش مزيان. عندي 2 اكواب ديال هنا الخليط ما بين اللوز وكاوكاو، حمرتهم ودقيت وطحنتهم على هذا الشكل هذا. وكنحتاج معلقه ديال الملح، معلقه صغيره عفوا، هنايا معلقه 2 معالق صغار ديال بيكين باودر اولا ساشيه ديال الخميره، خماره ديال الحلويات، هنايا 2 معالق ديال المسكه الحره مدقوقين مع السنيده. وتنحتاج هنايا 2 اكواب ونصف ديال الماء الزهر، وهنايا عندي كوب ديال الخل، وعندي ملون غذائي، وعندي 2 اكواب ديال الزيت النباتيه، 2 اكواب غنستعمل، وهنايا 2 اكواب ديال الزبده الممتازه غادي ندوبها حتى تحيد ليها داك الحليب حتى تعرف تشوفوا اللون ديالها تغير بحال هذا الشكل هذا. وغادي نبداو ان شاء الله. غنضيف 2 اكواب ديال اللوز وكاوكاو على الطحين، غنضيف 2 اكواب ديال السمسم على هذا الشكل هذا. غادي نضيفو 2 معالق كبار ديال النافع، 2 معالق كبار غير مملوئين ديال القرفه، غادي نضيف 2 اكواب ديال الزيت النباتيه، غنضيف الكوب الثاني، غادي نضيف هنايا كوب الاول ديال الزبده الممتازه ولا الجيده، وغادي نزيد كوب اخر، غادي نضيف بيكين باودر اولا خميره ديال الحلويات 2 معالق صغار، جوج معالق صغار ديال المسكه الحره اللي كيسميها المستيكه، غنضيف معلقه صغيره ديال الملح،
وغادي نرمل العجين ديالي. هنا غادي نقول لكم اللي غادي نضيف لكم، اللي بغى يبيتها من الاحسن، يعني اللي يدو ثقيله بزاف باغي يبيتها ما يقدرش يعني يساليها دغيا، يعني ما يديرش فيها الخميره ديال الدار. يعني اللي كان غادي يخدمها في ديك اللحظه نيت يعجنها ويخدمها، غيضيف راس ملعقه صغيره ديال الخميره، ديال راس ملعقه صغيره، يعني ما تكتروش باش ما تنفخش لكم، صغيره. يعني غادي نخدمها انا هكا دابا، ما غاديش نبيتها. والمكونات ديالي اللي بقاو الاخرين، ما بين نرمل العجين ديالي غادي نخليه يرتاح شي شويه، غادي نشد الماء الزهر ومع الخل والملون الغذائي، غادي نديرهم في كاسرونه وغادي نغليهم. من بعد ما ترمل ليا، ها هو كيف ولا الشكل ديالو، يعني تخلطوا كاع دوك المكونات مع بعضها وصار الشكل ديالو بحال هكا، يعني مرمل دابا غادي غنشد دوك المكونات اللي قلت لكم، غادي نضيفهم في الكاسرونه ونديرهم على نار. غادي ناخذ دابا كاسرونه وغنضيف عليها كوب الاول ديال الماء زهر، كوب الثاني، ونصف كوب، وكأس ديال الخل. علاش ضفنا الخل؟ حيت تخلي الشباكيه هشيشه ورطبه، يعني مساكن دوك اللي ما كيقدروش ياكلوا بحال الناس الكبار، ما تيقدروش ياكلوها قاصحه، ماشي بحال حنا عندنا السنان وحنا راه كتقارنا عاد. المهم هادشي علاش كنديروا الخل. بغيتو تجيكم يعني ما بغيتوش تجيكم هشيشه بزاف، تجيكم مقرمشه، نقصوا من الخل. الخل كنضيفوه غير على وديت الناس يعني اللي كبار، انا كنضيف على الوالده ديالي وعلى الناس اللي كاين عائلتي كيجيو كيدقوا معنا الشباكيه، ضروري خصني ندير ليهم، وعكوزتي حتى هي وشيخي ضروري. وغادي نضيف الملون الغذائي على حساب اللون اللي بغيتو نتوما تكون في الشباكيه، واش غنقى ولا لا. انا غادي نضيف عليه عيني ميزاني ونوريكم اللون ديالو. ها هو اللون كيف يجي. من بعد ما غلا هانتوما كتشوفوا كيضرب بالفقاعات، غادي نطفي عليه وغادي نخليه تبرد شي شويه. هاد الخليط هذا غيبرد شي شويه، وغادي نضيفو عليه العجين ديالنا باش نعجنوه واحد 5 دقائق ما بين تبرد. بقاو معنا. من بعد ما برد الخليط اللي قلت لكم، ها هو اللون ديالو كيصبح. دابا غادي نخلط العجين ديالي بهذا الخليط. بسم الله. خربيته ولكن نعاودها. نكبو كامل باش نخلط بجوج يدين. هنا العجين قلت لكم كاع المكونات، راه نسيت عفوا وعذرا، راه نسيت ما قلت لكمش صفر البيض ضروري. يعني في كيلو غتحتاجي صفر بيضه وحده بحال هكا. انا غير الصفر، ما ديروش داك البيض حيت راه كيدير لك شكوشه في الشباكيه. انا اللي دار كيلو غيحتاج غير وحده، انا راه درت 2 كيلو ديال الطحين، غادي نحتاج 2. نسيت ما درتهاش لكم، دابا عاد تفكرت. ماشي مشكل، المهم بعدا غير ملي تفكرتها راه مزيان.
ها هي عجينتي من بعد ما تجمعات كيكون خاصها شي بركابي اللي غادي يعجنها، حيت قاصحه عجينتها صراحه الله. هي راه ماشي العجينه اللي قاصحه هكا، هذه راه دابا راه هكا يعني هي هذيك العجينه ديالها باش تعجنيها هي اللي قاصحه باش تجمعي داك الخليط اللي قلت لك كان ناشف. المهم انا غادي نرد هاد العجينه هذه على سطح العمل وغادي نقطعها كويرات وغادي نديرها في بلاستيكه باش نوريكم ندير القدر علاش كنجبد نخدمها. وغادي نكورها مزيان مزيان غنديرها بحال هكا، غنديرها في بلاستيكه. علاش كنديروها في بلاستيكه؟ باش ما تقشر ليناش العجينه منين نجبدوها نخدموها ما تكون ليناش مقشره وناشفه، يعني غادي تبقى هكايا محافظه كتر. المهم غادي نجمعو الكويرات الاخرين. انا هنا ندير مساليت الكويرات ديالي، غادي نخليهم شويه يرتاحوا باش نجمع هذا سطح العمل وغادي نرجع ليهم، غادي نسرحهم وتشوفوا كيفاش غادي ندير لهم. من بعد ما دازت 10 دقائق هذا العجينه اللي جمعت فيها ديك الساعه سطح العمل ديال الكوزينه ديالي. المهم انا غادي ندوز دابا هاد العجينه هادي غادي نطلقها بالدلاك، ندوزو كده باش ندير لها بحال والو باش تشوفوا الطريقه في الاول. في حاله البنات دوك المكونات اللي عطيتكم يعني الا درتو النص منها مع كيلو اولا درتو داكشي اللي درت لكم انا اليوم مع 2 كيلو ولقيتو العجينه ديالكم قاصحه ماشي مشكل الا زدتو عليها كاس ديال الماء يكون دافي، الماء دافي زيدوا عليها وجمعوا العجينه ديالكم. المهم تكون على هذا الشكل هذا. شوفوا العجينه كي دايره، انا غادي نطويها. شوفوا كي غادي نطويها، غادي نعاود نطوي الطرف الاخر وغادي نعاود كاين اللي كيكتفي هكا، انا نقدر نكتفي بها بحال هكا. انا غنوريكم واحده اخرى غنقول لكم علاش وغتشوفوا الطريقه. نهز مرصو اخر نسربي غادي نطوي الطرف الاول وغادي نطوي الطرف الثاني وغادي نعاود ندلكها. قولوا لي علاش؟ حيت باش ملي تحطيها في الزيت، ملي تشبكيها وتحطيها في الزيت تبقى دير ديك الفقاعات، يعني تبقى تنفخ، وديك النفخه كتجي زوينه في يعني في الشباكيه كيدخل ليها العسل النيت. يعني ملي كتقسميها تلقاي تبارك الله العسل كيدوب من الداخل منها، فهمتي؟ يعني تيدخل فيها العسل النيت. هذاك الشيء علاش كنبقاو نطويها، يعني كل ما طويتيها ودلكتيها وعاودتي طويتيها ودلكتيها كطلع احسن. قبل ما نبدا غادي نطلق العجينه الاولى، يعني اللي لويت الاولانيه، الموصل اللي لويت الاولاني. غادي دابا غادي ندردر شويه ديال الطحين هنايا، غادي نرش هكا سطح العمل ديالي ونبدا نطلق. هنا غادي نستخدم دابا اللي ما عندوش الماكينه ديال الشباكيه ماشي مشكل يخدمها غير بيدو، يعني غير يطلقها نيت مزيان مزيان.
علاش تنطويوها هكايا؟ تنطويوها على حساب اننا باش نقطعو ما تضيعليناش العجينه باش كندوزوها في الماكينه، نبقاو نقطعو غير دوك الجنيبات القلال يعني في الجناب، هما اللي غادي نقطعو ونعاودو نجمعوهم ونديروهم في البلاستيكه باش ما يتقشروش ما يبقاوش، يعني راه ضروري غادي تخدموا بها كامله. المهم بعد ما طلقتها هكا هاهي كيف ما كتشوفوا بهذا الشكل. دابا غادي ناخد الجراره وغادي نبقى نقطع على شكل مستطيلات هكا، وهادو ديروهم ردوهم في البلاستيك يعني حتى توقفوا عليهم وجبدوهم، ما تخليوهمش هكا كيضربوهم الهواء تقشر لكم العجينه ولا تبقى تقطع لكم سميتو. وغادي نشد هادي غادي نزيد نرققها شوي، كما كتشوفوا لا ماشين ديال الشبكيه هانتوما راه فيها الارقام هما كيبانوا لكم هنايا 1 2. انا نزيد نكبر باش يبان لكم. كناخذ تنوضع تنجر هكا وينين ما عمرها ما استعملتها تتجري. فهمتي انا راه درتها دابا على رقم 5 وكاين اللي تيديرها على رقم 6، انا درتها على رقم 5. من بعد ما وضعت الرقم 5 غادي ندوز دابا العجينه ديالي، وهنا في هاد البلاصه هادي نبرك عليها في حاله ما ضغطتش عليها نرجعها، وغادي نبدا بسم الله. ها هي العجين ديالنا، علاش داكشي شفت لكم باش ما تطاليناش العجينه بزاف، كيبقاو لنا هاد الجوانب هاد الجانب. من بعد واش تيبان لكم، من بعد غنحسب. هانتوما هذا الخط الاول غندير 1 2 3 4 5 مقطع، 1 2 3 4 5 مقطع. هذه طريقه انا غير باش نوريكم اللي ما عرفش الشبكه لا واش الشبك ساهل مهل. تنشد الاولاني تنحطو على الثالث هكا كنقلبوا عليه هكا وكنجر هذه شويه ونشدهم هاد الجوج هادو اللي قلبت، وغنشد الرابع نهبطو لتحت ونشد الخامس نحطو نيشان عليه هذوك الجوج ونقرص من هنا من التحت هكا، وتنشد هكا تنشد عليه هكا وندخل هكا ونقلبهم. هانتوما كيف ما تتشوفوا تيبان لكم هكا، وتنقرص هاد الجوانب هادو وهي على شكل وريضه عندنا. هاد الجوانب الا كانوا طوال كنقصهم. انا غادي نعاود لكم وحده اخرى كتجينا على شكل وريضه هكا. هذه طريقه نعاود لكم بعدا ديال هذه، واخا انا راه صغرت هاد البلاصه هذه ماشي مشكل. غادي نشد الاولاني هانتوما كيف ما كتشوفوا، غادي غنقلبو هكا على الثالث، بحال قلتي غنطويه ماشي على الثاني على الثالث، وغنجر هاد الثاني هذا هكا شي شويه، وغادي نشد هاد الاول والثالث غنهبط الرابع وغنحطو على الخامس هكا، وغادي نقرص الجوانب التحتانيين هكا وغنخشي صبعي هكا وغادي نقاد هذه ما فيها باش نقادها باش كتكون خارجه ليا برا ندخلها هانتوما، وتندفع هذه هنا هكا. غنعاود معكم 1 2 3 4 5 هنا. هانتوما نعاود معكم فيها 5 ديال الاشرطه. الشريط الاول
تيتوضع على الشريط الثالث. هذا نجرو شويه هكا ونشد الاشرطه بجوج اللي طويت غنحطهم على الشريط الاخير هكا، وغادي نقرص هكا تبركي مزيان. هانتوما كيفاش كتبان وما فيها باس. ندخل هاد الشريط هكا باش يتشد ليا وندفع هاد التحتانين هادو. هانتوما كيفاش تجيني وتبركي هكا، ضروري تبركي تقرصي الجوانب. وقلت لكم تجينا وريضه على هذا الشكل. الا جاتكم بهذه الطريقه قاصحه غنوريكم طريقه اخرى. هانتوما انا غادي ندير لكم يسطيره تبان لكم هذه، واخا غنديروا الشريط الاول يتقطع كاع بحال هكا، الشريط الثاني، الشريط الثالث، الشريط الرابع والشريط الخامس. يعني الا جاتكم هذيك قاصحه تشدي الشريط الاول تحطي عليه الشريط الثاني هكا، تحطي عليه الشريط الثالث، تحطي عليه الشريط الرابع وتحطي عليه الشريط الخامس، وغتشديهم وغتقرصيهم مزيان. هاد جوج كيجيو هنا وهادوك جوج كيجيو هنا، وهذا تيجي هكا ملوي. هانتوما باش كتضغطوا عليه تيجي هكا ملوي، وتجي حتى هادي غزاله ديجا خدمتها. هانتوما تجي هكا، وفاش فاش كدار في الزيت تتحلوا هاد الجوانب هادي كتجي زوينه، كتجي يعني غزاله فنه. الطريقه الاخرى اللي قلت لكم غادي ندير معكم، غادي نشد ونقطع الاولى الثانيه الثالثه الرابعه الخامسه، هذا هو السادس. نطول ونتسنى الشريط الاول الثاني الثالث الرابع الخامس السادس، غنتكون 6 ديال الاشرطه. غنشد الشريط الاول والثاني غنطويه على الثالث والرابع، هانتوما كيف كتشوفوا، وغادي نهز عاوتاني وغادي نطويهم هكايا بحال تنطوي شي مانطه على الخامس والسادس، وغادي نشد الجوانب هايدا هكذا عفوا هكذا. غادي نقرص مزيان باش ما تحلياش، وغادي نقلب هكا، وغتجي الشباكيه ديالي على هذا الوضع هذا. حتى هي كتشبه ديك اللي شبكت في الاولى كاع هانتوما، ولكن تتبركي على هاد الجوانب. فكنعاودها وكنكررها هانتوما. عفوا كنمشط الكاميرا. هانتوما شتي كي كتجي حتى هادي ساهله مهله. كتاخدي الكاس، يعني يكون على الجانب هذا، ماشي ضروري انه يكون مزوق، يعني واخا يكون سالب، المهم كيكون غادي وهبط من تحت. تنشد الكاس ديالي تنحطو، وغادي نشد هذا، غادي ندور هاد الشريط. هانتوما ما تبركوش على الشريط وغادي ندور حتى جنب البلاصه فين كان، وغادي نحاول شويه نجيب العجين ديالي كيجي هكا شكل دائري، وانا غادي نوريكم كيفاش. نجيب ناخذ النص، شدات هاد الجانب كيبان لكم، شدات هاد الجانب هانتوما بحال هو غير شدات هاد الجانب بحال هكا وقرصاتو هكا، وشدات الجانب اخر ودرتيه هكا وقرصاتو ضغطات هي الهضره، وضغطات عليه لداخل، ما فيه لا ديك التشكيله لداخل لا حتى حاجه، وكلشي هكا. شفتوا المنظر كي داير. وها انا ساليت الشباكيه اخيرا انتهيت تبارك الله.
2 كيلو ديال الطحين عطاتني بزاف. شوفوا شحال بلاطو والصينيه، 2 صواني. هانتوما باش تشوفوا، و2 لاطات كبار ومقله، واحد الطبيسيله حتى هي عمرتها، بقى لي واحد شويه في الاخر وعمرتها. هانتوما شوفوا اللاطه تبارك الله قداش. ولاطه اخرى راه هي كما تشوفوها هنا. كاع هادشي تبارك الله ما شاء الله، خيرات مولانا. ايوا بقاو معايا باش نطيبوها دابا. هاد دابا راه كرماتات كما تشوفوها، كرمات ماشي كرمات يعني صافي راه نشفات. ملي تنشف غادي نديرو دابا المقله ديال الزيت، غادي نطيبوها مزيان. تنصحكم عندكم تلوحوا الشباكيه في الزيت بارده، غتبقى تحليكم وتبقى تفرتت. الشباكيه خاصها الزيت تكون مغليه نيت، يعني طايبه نيت على حقها وطريقها عاد تديريها. المهم غادي تشوفوا الطريقه كيفاش. نكثرها من الزيت كيف قلت لكم. نشوف شي شي اللي ما طايباش نخليها طيب، واللي طايبه غنحيدها. ملي تطيب بحال هكا غادي نحيدها وغادي نخليها تقطع هكايا من الزيت. غنخليوها غير ذهبيه هكايا حيت العسل عاوتاني كيزيدها. هانتوما وغادي نضيفها في العسل، وغادي نشطح غادي نشد العسل وغادي نديرو. انايا وريتكم هنا كنموذج، حيت انا راه موجده الكوكوط. راكم شفتوا شحال ديال العجينه درت، موجده الكوكوط اللي دايره فيها العسل. انايا وريتكم باش تشوفوا الطريقه كي دايره. شتي ها هي ولات تدخلها العسل مزيان. نخليوها تدخل وغادي نلوحو الرميه الثانيه، وحنا غاديين بحال هكا كنحيدو هذه كنحطو، غادي نديرو عليها شويه ديال الزنجلان وتنرميو الرميه الثانيه. يعني وخص العوين صراحه الله، خاص العوين. واش غادي نقول للناس اللي تيصايبوا الشباكه مساكين اللي تيخدموها، الناس اللي تياخذوا لي كوموند، الله يحسن عوانهم، الله يحسن عوانهم. شي داك الثمن اللي كيبقاو يطلبوا والله الا راه قليل في حقهم، حيت راه قاصحه بزاف بالخصوص ملي تكوني بوحدك وكتخدميها راه قاصحه والله. ملي تكون معاك شي واحد يعني اللي يعاونك راه يعني غادي تجيك سهله. فاش تكوني بوحدك كنتي تخدميها وتشبكيها وتعجنيها الراس وطيبيها الراس وتعسليها الراس قاصحه، خص ضروري تعيطي لشي واحد انه يجي يعاونك ضروري. وانا كاينه معايا مسكينه غير الوالده ديالي ما عارفاش تشبك، يلا غادي دير هي غير تحيد ليا من العسل وتبقى دير. المهم عافاكم، نتمنى تكومونطيو ليا وتخليو لي التعاليق ديالكم، وتخليو لي جيم وتابوناو. اللي مازال ما تابوناش في القناه تابونا في القناه، تابوناو هنا، ضغطوا على الجرس. عرفتوا الجرس فين من بعد ما خرجتها من العسل خليتها كتقطر هنا في الكسكس بحال هذا الشكل هذا. ودابا غادي نجيب السمسم اولا الزنجلان وغادي نبقى ندردر عليها بحال هكا، نحط هي نيتفونه ونشد فيها. والزنجلان راه قليتو شويه في المقله، وغادي نحط في الطبسيل ديالي من بعد. خديها قلبتها هانتوما كيفاش كتشوفوا كتجي غزاله تبارك الله فنه. هانتوما شوفوا
لكم. هانتوما شوفوا كيفاش تجيبوا كيما قلت لكم في الاول باش تخليها العسل نيت. صايبتها ديال الوالده مسكينه ما عرفتش تشبك، قالت لي راه نعاونك ما عرفتش ندير لي، راه خليها لي راه خليها. نوريكم كتجي غزاله وفنه هانتوما، تجي خاويه من الداخل. ولكن شنو هو السر؟ هانتوما شوفوا العسل هنايا، شفتوا كيدخل يعني العسل. شنو هو السر ديالها؟ تجي يعني منفوخه من الداخل، يعني كتكون خاويه من الداخل، ماشي منفوخه، كتكون خاويه من الداخل، تجي تدخلها العسل مزيان. السر هو اللي قلت لكم انكم تبقاو كل ما طويتوا العجينه على بحال هكا فاش كتدلكيها وطويها على الجوانب ديالها وتعاود الاطراف ديالها وتعاودي تدلكيها عاوتاني، هذاك هو السر ديال هذا النفاخ من الداخل. تجي خاويه من الداخل، تجي غزاله وتيدخلها العسل مزيان وبصحتكم وراحتكم. ما تنساونيش البنات كيف ما قلت لكم، وماشي غير بنات ولاد رجال عيالات كاع اللي تيتفرج فيا، كاع المشاهدين اللي تيتفرجوا فيا، ما تنساونيش عافاكم بلي لايك ديالكم وبلي كومونتير ديالكم الزوينين، واللي ما تابوناش وشاف هذا الفيديو هذا كنتمنى يتابونا عندي ويتعجب بالفيديوهات ديالي. واللي بغيتوها يعني الا كنتو تشهيتوا شي اكله اولا شي حاجه ما عارفينهاش قولوا لي في الكومونتير، كتبوها لي في الكومونتير، قولوا لي بغيناك فاطمه الزهراء ديري لينا هذه، بغيناك ديري لنا هذه الوصفه ولا هذه الاكله هذه، بغيناك ديريها لينا، وانا ما عليا غير نلبي الطلبات ديالكم. يلا شكرا لكم بزاف. الشباك هي هشيشه ورطيطبه وشاربه العسل نيت ومعشبه وهائله في المذاق، كتحمق في المذاق يعني عن تجربه ماشي، وانا صايبتها في داري. هانتوما غادي تشوفوا كيفاش شابعه عسل. غنزيد نقسم لكم شي وحده اخرى باش تعرفوا النيت. شوف كي داير يعني شابه عسل. والعسل اللي استعملت فيها راه غادي راه ديجا شاركته معكم في الوصفه اللي قبل من ديال هاد الشباكيه هادي. كنشكركم كاملين من حتى لزيد. بغيت نسمي ولكن كل وصفه غادي نسمي الناس اللي يعني اللي كيقولوا لي ديري لينا هاد الوصفه وهاد الوصفه. وبالخصوص ان شاء الله الوصفه الجايه غادي ندير معكم فلو اللي يعني قدمت اللي طلباتها ليا واحد صاحبتي سميتها ساره، وامها بالخصوص امها اللي قالت لي ديري لينا فاطمه الزهراء فلو اللي كنتي كتاكلي عندنا في رمضان. كنا كناكلوه بالنار خالتي رحمه. المهم فلو غادي نديرو على وديت خالتي رحمه ان شاء الله باذن الله. وكيف قلت لكم الشباكيه رطيطه بحال الناس الكبار مساكين اللي ما كيقدروش ياكلوا، هذه راه يعني وصفه هائله. وبسلامه عليكم.